ها شنو مصطفى، ايش عندك؟ ما بس شفته. لا ما شفته. والله شفته؟ ايه شنو هذا؟ مسدس مال راس السنة نريد نفجر، يعني احنا على الناس. تفجر لو ترمي؟ قصدي نرمي، يلا بس. شو رمينا هيك بس، تعال لا نادي وجهك، هيك هيك هيك، لفوق لفوق إيه. يقول وقت تخلي ايدك هنا عمود ما يرجع ايدك ويعورك. مو هي طلقه ولك ولك لا. ولك شنو هاي؟ شوف شلون نرمي على قوي. اخ ولك لا لا لا، عورتني ولك، الله يطيح حظي. هو شنو هذا، طلق صدقي لو حقيقي؟ لا هذا حي. حي لو ميت؟ لا ميت. يلا كاف ولي لا صيطفي كاف. ها شنو يا مصطفى، عندك مسدس ولك؟ ايه مسدس. شنو هاي؟ ايش راح ما تسوي؟ راس السنة ايش فيه؟ مرة السنة ايش راح تسوي؟ ايش راح تسوي؟ ايش راح تسوي؟ ها؟ شوف مو انت حريت عينك والله مرتين، ها عينك تفتر علينا. شوف حتى شنو مسدسك عاطل؟ ها؟ سجاد العطل. عاطل مثلك مسدسك يا عاطل. انت العاطل. ايش علي انت جاي ترمي؟ ولك ولك ولك. ولا واحدة، ولا واحدة، ولا واحدة رميت. هذا الرجال عباله تريد ترمي. حسين حركة حريق، يلا وين حسين؟ مسدس صدقي. شنو هاي؟ مسدسك عاطل هذا. فويست هذا مسدسك. ولك انا ما صارت حلوة لان اكو عيده العباس يصعد بس شوف خلينا نكون احكي حكاية يكون تطشش، اقول لك حطه جوال، اقول له شو طلع مسدسك، طلع مسدسك مصطفى. تقول طلع مسدسك مصطفى، انا راح اطلع لك المسدس، تقول لي والله عندك مسدس مصطفى تبيعه؟ اقول لك انا هذا مدى الحياة وياي. يا بي يا مصطفى تضع سليت سويت دخانه باوع ذيك ذيك وراك وعلي. عندي دخانيه ما خليت. ايه.